السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله نشوفوا الشابتر الثاني ديريفاسيون دي فونكسيون. كنا شفنا ديجا ريفيزيون ديال لا ليميت ديال لي ليميت كاملين، وشفنا لي تكنيك، وشفنا لا كونتينيتي ديال فونكسيون نيميريك، ودابا غنشوفوا إن شاء الله لا ديريفاسيون ديال فونكسيون نيميريك. إذا في هذا الكور إن شاء الله غنشوفوا الكونتوني ديال هاد الشابتر، شنو على كونتينيتي و ديريفابيليتي، وغنشوفوا ديريفابيليتي دو لا كومبوزي دو فونكسيون ديريفابل، وغنشوفوا ديريفي دو لا فونكسيون ريسيبروك، وغنشوفوا ديريفي دو لا فونكسيون راسين انيم دو اكس. إذا على بركة الله أول حاجة بالنسبة لو نومبر ديريفي. إذا أول حاجة لو نومبر ديريفي، هذا الشيء عبارة عن ريفيزيون، شفتوها ديجا في بروميير باك. إذا بالنسبة لو نومبر ديريفي، إذا أون جينيرال، إذا دير لا ديفينيسيون اون فونكسيون اف ديفيني سور ان انترفال اي، ان انترفال اوفر اي. إذا عندنا واحد لا فونكسيون اف ديفيني sur un intervalle ouvert I est dérivable en un réel x0. est dérivable en x0 et est dérivable sur un réel x0 de I s'il existe un nombre réel noté f' de x tel que limite. la limite de f li x moins f li x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0 تعطينا le nombre L appartient à R. هذا le R كيتسمى هو le nombre dérivé كيتنرمزو ليه f' de x0. متفقين؟ f' de x0 est le nombre dérivé de f en x0. مثلا ناخذ هذا l'exemple هذا، مثلا عندي f li x égale à x au carré moins 4. إذا بغينا أونيتيدي دابا مثلا بغينا نحسبو f' de 2، f' de 2 بغينا نحسبو f' de 2 أو utiliser la dérivée de f en 2. نفس question. إما نحدد دابا بما أن polynôme dérivable sur R, donc f' de 2 là existe. أو utiliser la dérivée de f en 2. إذا نحسبوا limite de f li x moins f li 2 sur x moins 2 lorsque x tend vers 2. Et donc égale quoi? Égale limite x tend vers 2 f li x li هي x au carré moins 4 moins f les 2. حسبوا معايا f les 2. f les 2 إذا 2 au carré 4 moins 4 0، داك moins 0 على x moins 2. دونك اوتوماتيكمون عوضتي هنا كتعطيك 0 على 0. حنا دابا اون جينيرال هانتو ليميت دو f li x moins f li x0 على x moins x0 لوسكو x tend vers x0. دونك x tend vers x0 لا عوضتي ب x0 كتعطيك f li x0 moins f li x0 هي 0، x0 ناقص x0 هي 0، دونك 0 على 0 ديما. إذا هنا x au carré moins 4، دونك ليميت égale limite x tend vers 2 de x au carré moins 4 على x moins 2. donc هنايا identité remarquable factoriser ب x moins 2 عطانا 0 على 0، donc égale limite x moins 2 facteur ديال x plus 2. هذه identité remarquable. او نعمل ب x حيت polynôme ديال دوزيام ديغري نعمل ب x moins 2 مباشرة، ندير x au carré على x هي x moins 4 على moins 2 هي plus 2 sur x moins 2 lorsque x tend vers 2. Donc simplification, قاتلينا limite de x plus 2 lorsque x tend vers 2. ولا عوضنا 2 plus 2 هي 4. Donc هذا appartient à R. Alors في هذه الحالة alors f est dérivable en 2 et le nombre dérivé f' de 2 عطانا هو 4.
إذا متفقين حنا ذكرنا بلو نومبر ديريفي. إذا نحاولو نديرو ريفيزيون. إذا ندوزو la deuxième partie بالنسبة l'approximation affine. إذا بالنسبة l'approximation affine إذا approximation إذا si f dérivable en x0 alors le réel f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0 est une approximation affine de f de x pour x voisin de x0. إذا كان x قريب x0 donc l'approximation ديالو هي f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. On écrit f de x s'approche en f' de x0 fois x moins x0 plus f de x0. دابا نشوفوا هاد العلاقة منين جات هادي باش تعقلوا اللي كاين ساعه. مثلا عندنا دابا من بوغ ايتيدي لا ديريفي دو اف اون اكس 0 كنحسبوا الليميت ديال ديال اف لي اكس موان اف لي اكس 0 على اكس موان اكس 0 وصو اكس طونفير اكس 0. متفقين؟ اش كيعطينا هذا؟ الا كان ديريفي كيعطينا اف بريم دو اكس 0. متفقين؟ دابا شنو نديرو حنايا؟ غنديرو دابا هادي نحيدو الليميت تولي عندنا دابا ابروكسيماسيون ان هاد اف بريم دو اكس 0 ولا اف لي اكس موان اف لي اكس 0 على اكس موان اكس 0 كتولات هي تقريبا هي اف بريم دو اكس 0. اش كنجي ندير دابا انايا؟ دونك عندك ا على بي ايكال سي دونك ا ايكال بي في سي دونك هاد لو نومبر هذا اف لي اكس موان اف لي اكس 0 إذا l'approximation ديالو شنو هي اف بريم دو اكس 0 فاكتور ديال ديال اكس موان اكس 0. دونك هاد اف لي اكس يساوي إذا l'approximation ديال اف لي اكس هي هاد اف بريم دو اكس 0 فوا اكس موان اكس 0 و موان اف لي اكس رد هنا هي بلوس اف لي اكس 0. دونك ها هي l'approximation دو اف لي اكس هي هادي لوغسكو اكس فوازان دو اكس 0 ولا كان اكس قريب اكس 0 طبيعة الحال. متفقين؟ هذه هي من جهة هذا هو لابروكسيماسيون ديال اف لي اكس لا كانت اكس او فوازان دو اكس 0. دونك هذه هي العلاقة. إذا الطريقة باش جبتو راه ساهلة. إذا غنمشيو لابليكاسيون باش نفهمو. إذا on considère la fonction f définie sur l'intervalle ouvert moins 1 plus l'infini par f de x. إذا عندي f de x égale racine de 1 plus x. أول حاجة étudier la dérivabilité de f en x0. إذا étudier la dérivabilité de f en x0. إذا on calcule limite de f de x دابا غير en 0 ياك. إذا f de x moins f de 0 على x moins 0 lorsque x tend vers 0. إذا قال لي لا ديريفاتيف مثلا en 1 راح نحسب لي f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1. En général j'utilise la dérivable de f en x0 ولا en 1 نحسبوا ليميت f de x moins f de a على x moins a lorsque x tend vers a. On calcule دابا. إذا نعوضو. إذا égal limite x tend vers 0. إذا عندنا f de x اللي هي racine de 1 plus x moins f de 0. حسبوا f de 0 f de 0. إذا racine 1 moins plus 0 1 plus 0 هي 1 racine 1 هي 1. إذا على x moins 0 هي x. إذا نعوضنا مباشرة كما قلت لك ما غتلقاو 0 على 0. ها انتم تعوضوا هنا ب 0 racine 1 هي 1 1 moins 1 0 على 0 اوتوماتيكمون. إذا هنا عندك لا racine نضرب في كونجوغي. هذه تكنيك راه شفناهم. اللي عندهم مشكل في الكالكول ديال ليميت يرجع للبارتي الأولى ديال ريفيزيون ديال ليميت. إذا conjugué de racine 1 plus x moins 1 اللي هو racine 1 plus x plus 1. Et là, x facteur de racine 1 plus x plus 1. Donc, on développe l'identité. Limite x tend vers 0. Et maintenant, racine 1 plus x au carré. Il y a 1
plus x moins 1 au carré, il y a moins 1. Le x facteur de racine 1 plus x plus 1. Donc 1 moins 1, 0. Quand il y a x, là, x facteur de l'expression. Il a factorisé, simplifié x mais x. Je vais prendre égal limite x tend vers 0. Je vais prendre le for 1, là, racine de 1 plus x plus 1. إذا عوضنا مباشرة هنا ب 0 racine 1 il y a 1 plus 1 2 إذا 1 sur 2. إذا 1 sur 2 appartient à R. Alors في الحالة f est dérivable. Alors f est dérivable en 0 et le nombre dérivé en 0 عطانا 1 demi. إذا le nombre dérivé عطانا 1 demi. إذا la question الثانية interpréter géométriquement le résultat obtenu. إذا بالنسبة l'interprétation géométrique اللي كانت هنا dérivable. إذا كانت هنا dérivable l'interprétation géométrique donc بالنسبة للانتربريتاسيون جيومتريك غنشوفو لا كورب ديال اف. إذا لا كورب ديال اف هنايا ادمي ان طونجونت كما شفتوا السنة الماضية. إذا الا كانت اون جينيرال غنمشيو هنايا الا كانت عندنا اف ديريفابل اون اكس زيرو ياك، الا كانت اف ديريفابل اون اكس زيرو ياك، دونك عندنا اف بريم دو اكس زيرو عندنا اف ديريفابل اون اكس زيرو. متفقين؟ الوغ في هاد الحالة سي اف admet une tangente en le point A, les ordonnées de la x0, f de x0. Alors CF admet une tangente en point, à le point A, les coordonnées de la x0, f de x0, d'équation de la l'équation ديالو شناهي هي y égale نفس العلاقه اللي شفنا قبيله ديال l'approximation f prime de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0 en général. اذا دابا هنايا عندي f dérivable en x0 ياك اللي هي 0 و f prime de 0 égale à 1 demi. Donc CF admet une tangente en point A. Les coordonnées ديالها هي 0 حنا en 0 0 و f لي 0 شنو حسبنا f لي 0 f لي 0 هي راسين 1 هي 1 d'équation نعطي l'équation ديالو. إذا y égale f prime de 0 facteur de x moins 0 plus f de 0. إذا هاد x0 كنعوضها بلو نومبر اللي عندي هنا 0 0 0. دونك نحسب دابا. دونك y égale f prime de 0 شنو خرجت لينا؟ خرجت لنا 1 دومي. ها هي عوضتها x moins 0 هي x و f لي 0 هي ديجا حاسبها هي لو نومبر. ها هي f لي 0 هي راسين 1 plus 0 هي راسين 1 هي 1 إذا plus 1. هي l'équation ديال la tangente au point A. Les coordonnées ديالها هما 0 و 1. متفقين؟ إذا نحيدو هادشي وندوزو. إذا نخليو هاد العلاقة نخدمو بها، نحيدو هادو نعقلو عليها f prime de 0 هي 1 demi. إذا بالنسبة للتروازيام كيسيون، إذا عندي donner une approximation affine de f au voisinage de 0. إذا pour donner une approximation affine de la fonction f au voisinage de 0. إذا déjà عندي f dérivable en 0 et f prime de 0 égale à 1 demi. Donc بغينا l'approximation de f au voisinage de 0. إذا بغينا l'approximation
affine A donc مباشرة إذا l'approximation affine إذا l'approximation affine de f les x au voisin pour x voisin de 0 et شناهي إذا مباشرة f les x l'approximation ديالها هي f prime de x0 facteur de x moins x0 plus f les x0 قاعدة كنقولوا لك ياك ولكن هاد x0 غنحيدها وغندير بلاصتها 0 حيت عندي x au moins de 0 غنحيد بحال هكا 0 درت لكم بحال باش تعقلوا على القاعدة إذا 0 0 0 ونعوض دابا إذا f لي x إذا لابروكسيماسيون ديالها f بريم دو x0 خرجت لنا 1 دومي x موان 0 هي x و f لي 0 ديجا عندنا f لي x إيكال راسين 1 بلس x ديجا حاسبينها f لي 0 هي 1 بلس 0 1 راسين 1 هي 1 دونك لابروكسيماسيون ديالها هي هادي وجا الديرنيير كيسيون غادي تيرميني اون ابروكسيماسيون دو إذا بغينا لابروكسيماسيون ديال اش ديال راسين 0.98 إذا دابا هادي عندها علاقة ب f لي x دابا f لي x عندنا ديجا هي راسين 1 بلس x إذا خاصنا نردها 1 بلس واحد لو نومبر إذا هادي شناهي هي راسين ديال اش ديال 1 هي راسين 1 بلس كيل نومبر موان 0 ها هي موان 0.02 متفقين دونك هاد x عندنا هي موان 0.02 دونك هاد لو نومبر هذا كتلاحظ انه قريب للزيرو حيت هنا او فوازيناج دو زيرو قريب للزيرو متفقين دونك لابروكسيماسيون ديال هاد لو نومبر هذا اي كوم هادي اون اي كوم دابا هاد راسين 1 بلس موان 0.02 شناهي هي اف ديال اش f ديال موان 0.02 متفقين إذا et puisque l'approximation ديال موان 0.02 شنو هي l'approximation ديالها غنرجعو هنايا ها هي 1 دومي إذا x باش عوضناها موان 0.02 بلس 1 دونك f لي موان 0.02 لابروكسيماسيون ديالها شناهي اذا هنا نقسموها على جوج اذا عطينا موان 0.01 بلس 1 دونك شناهي اف ديال موان 0.02 هي هذه وهذه شناهي هي راسين ديال اش ديال 0.98 دونك لابروكسيماسيون ديالها حنا دابا هاد لو نومبر ها هو كيساوي هذا وهذا هو هذا وهذا كيساوي هذا هادشي اللي بغينا حنايا دونك هادي بلس هادي هي شحال هي 0.99 متفقين اذا نمشيو دابا للثانيه لابروكسيماسيون ديال راسين 1.02 اذا هاد لابروكسيماسيون ديال راسين 1.02 دونك كيما درنا لهادي دونك اش كتساوي هادي هي راسين ديال اش ديال 1 بلس 0.02 متفقين ودونك هادي راه شناهي هي اون فونكسيون دو اف هي اف ديال اش ديال 0. حنا عندنا راسين 1 بلس اكس دونك اكس هي هاد لو نومبر دونك 0.02 متفقين اي بويسكو هاد اف لي 0.02 كتلاحظ ان 0.02 او فوازين دو 0 دونك لابروكسيماسيون ديالو غنرجعو هنايا هي 1 sur 2 فوا 0.02 حيت اكس هي هادي عوضناها بحنايا اللي عندنا 0.02 بلس 1 دونك شنو قلنا على هادي ها هي راسين 1 بلس 0.02 دونك اش كتساوي هنايا اذا هادي على 2 هي 0.01 بلس 1 دونك اوتوماتيكمون لابروكسيماسيون ديال راسين 1.02 اللي هي 1.01 اذا هذا تمرين بالنسبه
l'approximation. إذا ندوزو troisième partie بالنسبة dérivabilité à droite ou à gauche. إذا نحيو هادي. إذا ندوزو la troisième partie. إذا la dérivabilité à droite ou dérivabilité à gauche. Et la troisième partie. إذا dérivabilité à droite ou dérivabilité à gauche. إذا نفس l'astuce. إذا pour utiliser la dérivabilité de f à droite شنو نحسبو؟ نحسبو limite de f لx moins f lx0 على x moins x0 lorsque x tend vers x0 plus. متفقين؟ و pour utiliser la dérivabilité de f à gauche de x0 نحسبو limite de f lx moins f lx0 على x moins x0 lorsque x tend vers x0 moins. Donc في هذه الحالة لا كانت ني با ديريفابل غنخرج لنا لانفيني هنايا راني با اكزيست نفس الشيء هنايا. إذا في هذه الحالة لا خرج لنا ان نومبر ريال ال ابارتي ار تكون ديريفابل ا دروات اون x0. وهذا النومبر ال شنو هو كنرمزو ليه ب اف بريم دو x0 كنرمزو ليه هنا واحد دي دروات. نفس الشيء هنايا لا خرج ال appartient à R. واحد النومبر L appartient à R. في هذه الحالة هاد L كيكون هو لو نومبر ديريفي à gauche en x0. متفقين؟ هذا هو الاختلاف اللي كاين. وبالنسبة للانتربريتاسيون جيومتريك في هذه الحالة هنايا ادروات كيكون عندنا دومي طونجونس سي اف ادمي. إذا في هذه الحالة كيكون سي اف admet une demi-tangente. Une demi-tangente à droite du point A. Les coordonnées ديالها هي x0 f ل x0 à droite. L'équation de la tangente t كندير td. إذا tangente à droite. إذا هنايا كيكون y إيكال f بريم دو x0 نقدرو ضروات x موان x0 بلس f ل x0. كنزيدو واحد الحاجة أن x سوبيريور أو إيكال x0. إذا أضروات دو x0. نفس الشيء هنايا سي f أدمي أون دومي طونجونت à gauche du point A x0 f ل x0. كنديرو هنايا بالنسبة للإكواسيون ديال طونجونت à gauche ندير y إيكال f بريم gauche دو x0 facteur de x moins x0 plus f de x0 هنايا x inférieur ou égal à x0. إذا à gauche de x0. إذا متفقين؟ إذا ندوزو لابليكاسيون باش نفهمو. واحد القضية أخرى بالنسبة لهم تكون عندنا بوان f ديريفابل اون x0. لا كان ديريفابل à gauche و ديريفابل à droite وعندنا f بريم gauche كيساوي f بريم droite. هايا إذا عندنا هنايا f est une fonction définie sur un intervalle ouvert et contenant x0. إذا f est dérivable en 1 réel x0 de i équivalent quoi à f dérivable à gauche et à droite en x0 et f prime droite de x0 égale à f prime gauche de x0. واحد النقطة أخرى si f est dérivable en x0 alors automatiquement f غتكون continue en x0. ولكن العكس لا ما نقدرش نقولوا أن f continue en x0 alors غتكون continue en dérivable. ماشي ديما صحيحة. عندنا هي إلا كانت f dérivable en x0 alors f continue en x0. إذا بالنسبة للديريفابيلتي اللي كانت عندنا إمتى تكون f dérivable en x0 إذا équivalent أن خاص تكون عندنا f
dérivable à droite en x0, on a f dérivable à gauche en x0, ou on a f' droite de x0 égale à f' gauche de x0. باش تكون f dérivable en x0. ولا كان f dérivable en x0 implique أن f continue en x0 ولكن العكس راه ماشي صحيح ديما. إذا العكس غلط. إذا ندوزو l'application. On considère la fonction f définie par f de x égale à racine x moins 1 si x محصورة. إذا عندنا f de x égale racine x moins 1 إذا si x entre 1 et 0. وعندي f de 1 هنا عندنا f de x تما f de x égale x au carré moins 1 sur 4. هنايا على x supérieur ou égal à 1. متفقين؟ إذا نرى f اللي هنا x supérieur égal à 1. إذا قال لك السؤال الأول vérifier que la fonction f est continue en x0 égal à 1. إذا أول حاجة أونا خاصنا pour étudier la continuité خاصنا f ل 1. إذا f ل 1 باش نحسبوها بهذه ولا بهذه. إذا عندنا هنا x entre 0 و 1 strictement عندنا x supérieur ou égal à 1. دونك عندنا f ل 1 غنحسبوها بهذه لا فونكسيون égal 1 au carré moins 1 على 4. 1 au carré هي 1 1 moins 1 0 0 على 4 هي 0. دونك عندنا الليميت pour étudier la continuité de f. إذا غنحسبوا la continuité à droite ou à gauche. هاهي la continuité de f. La continuité de f à droite en 1. Et on va la limite de f de x lorsque x tend vers 1 plus à droite égale limite x tend vers 1 plus f de x عندنا هي x au carré moins 1 على 4. إذا عوضنا مباشرة عطينا 1 au carré هي 1 1 moins 1 0 0 على 4 هي 0 و 0 هي f de 1. Alors, on fait automatiquement f et continue à droite en 1. D'abord, on chauffe بالنسبة à gauche. Et donc, la continuité de f à gauche en 1. Et donc, on calcule limite de f de x lorsque x tend vers 1 moins. Donc, égale limite x tend vers 1 moins f de x d'abord défini à gauche de 1 هي x صار من 1. Donc, racine x moins 1. إذا racine 1 اللي هو 1 1 moins 1 0 0 راه هي f ل 1. déjà عندنا f ل 1 راه هي 0. Donc, f et continue à gauche en 1. D'accord? Donc, maintenant, continue à droite en 1. On continue à gauche en 1. Donc, d'après 1 et 2, 1 et 2, on conclut, on a f continue en 1. D'abord, continue à gauche, continue à droite en 1. Donc, on continue en point 1. Donc, la continuité هي لقيناها. غنمحيو هادشي وغندوزو question B. إذا هي لقينا continue. إذا قال لك étudier la dérivabilité de f en x0 égale à 1. Donc pour étudier la dérivabilité, نفس الشيء, dérivabilité à gauche ou dérivabilité à droite.
إذا la dérivabilité de f à droite en 1. إذا on calcule la limite de f les x moins f les 1 à la x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus حنا عندي à droite متفقين. إذا on calcule là-bas égale à quoi? Égale à limite x tend vers 1 plus. إذا f les x عندنا شنو هي f les x les définis à droite de 1 هي هذه donc x au carré moins 1 على 4 moins f les 1 f les 1 لقيناها هي 0 على x moins 1 donc égale limite x tend vers 1 plus. إذا عندي x au carré moins 1 على 4 sur x moins 1 donc à la b sur c donc automatiquement شنو كتساوي هذه هي égale limite x tend vers 1 plus donc x au carré مشاو بشويه x au carré moins 1 على 4 fois l'inverse ديال x moins 1 هو 1 على x moins 1 donc automatiquement نطلق 0 على 0 حنا عطيناها هذه في هذه لهذه donc نعطيك égale limite x tend vers 1 plus x au carré moins 1 fois 1 هي x au carré moins 1 على 4 facteur ديال x moins 1 لا عاودتي كتعطيك هنا 0 هنا 0 0 لا 0 donc factoriser x au carré moins 1 هي x moins 1 fois x plus 1 donc égale limite x tend vers 1 plus ديال x moins 1 facteur ديال x plus 1 على 4 facteur ديال x moins 1 simplification إذا شنو بقات عندنا égale limite x tend vers 1 plus ديال x plus 1 على 4 donc لا عوضتي 1 plus 1 هي 2 2 على 4 اللي هي 1 demi 1 demi appartient à R alors في هذه الحالة f est dérivable à droite en 1 et f prime de droite de 1 خرجت لينا شحال خرجنا 1 demi متفقين. بالنسبة لا قلنا مثلا بالنسبة للانتربريتاسيون جيومتريك دونك سي اف ادمي هنايا في حال طرحنا السؤال دونك سي اف ادمي اون دومي طونجونت à droite du point A les coordonnées ديالها هي 1 0 والإيكواسيون ديالها على هذا الشكل تي دي y égale f prime droite de 1 facteur de x moins 1 plus f les 1 هنا x supérieur ou égal à 1 ونعوض f prime droite de 1 خرجنا 1 demi و f les 1 خرجنا 0 ونحسب متفقين. في حالة نطرح لكم السؤال دابا ندوزو دابا لا كونتي لا ديريفابل دو اف à gauche de 1 دابا عقلوا على ان f prime droite de 1 خرجنا 1 demi يلا نمحيو هادي دابا نشوفو لي دابا لا ديريفابل à gauche إذا limite de la dérivable de f à gauche en 1 راح نحسبو limite f les x moins f les 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 moins donc égale limite x tend vers 1 moins f les x est défini à gauche de 1 ها هي l'expression هي racine x moins 1 moins f les 0 عندنا f les 0 ها هي f les 0 هي 0 على x moins 1 donc égale limite x tend vers 1 moins بقى عندنا راسين x moins 1 على x moins 1 إذا عوضتي مباشرة كتعطيك 0 على 0 إذا هنا عندك راسين نضربو في كونجوغي إذا égale limite x tend vers 1 moins ديال اش ديال راسين x moins 1 facteur ديال راسين x plus 1 على x moins 1 facteur ديال راسين x plus 1 دونك نشرو دابا هادي راسين x au carré هي راسين x au carré هي x moins 1 au carré هي 1 على x moins 1 facteur de racine x plus 1 donc simplification je vais prendre limite x tend vers 1 moins
يبقى عندنا الفوق 1 هنا يبقى عندنا راسين إكس بلس 1 دونك عطاتنا راسين 1 هي 1 بقات لنا 1 دومي. بما أن عطاتنا 1 دومي أوتوماتيكمون في هاد الحالة ألوغ أبارتيان إغ دونك في هاد الحالة دونك إف est dérivable à gauche en 1 et f' gauche de 1 عطاتنا 1 demi. إذا دابا الأولى دابخي 1 حيت f دابا f dérivable à droite en 1 و à gauche en 1 وكيتساوى f' droite de 1 كتساوي f' de gauche de 1 دونك في هاد الحالة راه تكون dérivable. Donc comme donc إذا comme f est dérivable à droite et à gauche en 1 et f' droite de 1 كتساوي f' gauche de 1 كيتساوي donc f est dérivable en 1. Donc la fonction est dérivable en 1. Je ندوزو dernière question. Étudier la dérivabilité de f en x1 اللي كتساوي 0. إذا غنشوفو لا فونكسيون فين ديفيني بدا في 0 هنا ديفيني غير à droite de 0 هنا إذا غنشوفو لا dérivée à droite de 0. إذا la dérivabilité de f à droite en 0. On calcule d'abord la limite ديال f les x moins f les 0 et là x moins 0 lorsque x tend vers 0 plus. Donc égal, donc égal limite x tend vers 0 plus f les x les définit fait à droite de 0 il y a la fonction x supérieur à 0 entre 0 et 1 donc x supérieur à 0 donc à droite de 0 là il y a x supérieur à 1 donc il est défini au voisin de 0 là il y a x supérieur à 0 tiens racine x moins 1 تفقين و f les 0 هنا لا x pour étudier دابا à droite de 0 هنا لا x inférieur هنا و x entre 0 و égal هنايا ماشي strict pour étudier دابا هادي à droite de 0 donc f les 0 نحسبوها بهادي بهاد لا فونكسيون. إذا هنايا راسين إكس موان 1 و إف لي 0 لا لاحظتو هنايا إف لي 0 دابا هنايا إف لي إكس إيكال راسين إكس موان 1 إف لي 0 نحطو جا 0 عندنا موان 1 عندنا الموان هاهي وخرجت منا نحسبو إف لي 0 تعطينا موان 1 موان 1 مع الموان هي بلوس 1 على إكس موان 0 اللي هي إكس سامبليفيكاسيون واش بقى عندنا ليميت إكس طون فيغ 0 بلوس ديال راسين إكس على إكس. إذا هنا أوتوماتيكو 0 على 0 خاصنا نسامبليفي ب إكس إكس موان 0 أو نسامبليفي في راسين إكس نقدرو نضربو هنا في راسين إكس وهنا في راسين إكس إيكال ليميت إكس طون فيغ 0 بلوس إذا راسين إكس نضربوها في راسين إكس وهاد إكس نضربوها في راسين إكس ضربنا فوق في راسين إكس وتحت في راسين إكس راسين إكس في راسين إكس هي راسين إكس وكاري اللي هي إكس ضغط عندنا فوق إكس على إكس راسين إكس سامبليفيكاسيون بقات لينا إيكال ليميت إكس طون فيغ 0 بلوس ديال ديال 1 سور racine x 1 sur 0 il y a l'infini 1 sur 0 plus c'est positif donc il y a plus l'infini alors automatiquement f n'est pas dérivable à droite en 0 t'as frère automatiquement et dans le quatrième
quatrième paragraphe, غنشوفوا la dérivabilité et l'interprétation graphique. دابا غنشوفوا الحالات نذكروا بهم تنصيفط لكم ريزومي PDF. إذن la dérivabilité et l'interprétation graphique. إذن le premier cas, si limite de f de x moins f de x0 على x moins x0 lorsque x tend vers x0 égale à واحد le nombre a. في الحالة الأولى لا كانت عندنا إذا في الحالة الأولى لا كانت عندنا limite de f de x moins f de x0 على x moins x0 lorsque x tend vers x0 كتعطينا واحد لو نومبر a différent de 0. إذا كتكون هنايا dérivable alors f تكون dérivable en x0 et CF admet هنا une tangente au point A les coordonnées ديال x0 f de x0 coefficient directeur ديالو كيكون هو هاد a متفقين. يكون عندنا tangente l'équation de la tangente cette tangente يكون عندنا l'équation ديالو هي y égale f prime de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. donc là كاين عندنا الفيغور مثلا لا كورب هو هذا مثلا وهذه مثلا هي لو بوين A donc f de a كتكون هي هذه x0 هي هذه f de x0 هي هذه كان واحد طونجونت على هذا الشكل طونجونت في هذا لو بوين متفقين. كان كنديفوندو زيرو كان طونجونت كيكون ميل اما لهذا الشكل اما لهذا الشكل على حساب ا بوزيتيف ولا كان بوزيتيف كيكون على هذا الشكل كان نيجاتيف كيكون على هذا الشكل. في الحالة الثانية في الحالة الثانية كانت عندنا ليميت لا كان ليميت دو اف لي اكس موان اف لي اكس 0 ولا اكس موان اكس 0 سو اكس طون فيغ اكس 0 عطانا 0 دونك هاد ديريفابل ياك ولكن كويفيسيون ديريكتور كيكون 0. اذا كان كويفيسيون ديريكتور 0 كيكون عندنا طونجونت هوريزونتال على هاد الشكل. لا كان مثلا فونكسيون هي هادي عندي مثلا ا اكس 0 هي هادي اف ليك 0 هي هادي. غنعاود نرسمو الشكل يكون مقاد عندي اكس 0 هي هادي اف ليك 0 هي هادي. بما ان لو نومبر ديريفات عندنا 0 كيكون عندنا طونجونت هوريزونتال او بوين اكس 0 اف ليك 0 هي البوين هي هادي كاين طونجونت هوريزونتال كيكون على هاد الشكل. l'interprétation géométrique alors دابا كان f de x moins f de x 0 de x moins x 0 sur x tend vers 0 عندنا 0 alors في هاد الحالة f est dérivable en x0 et CF admet une tangente parallèle à l'axe des abscisses et une tangente horizontale au point A les coordonnées x0 f de x0 متفقين على هاد الشكل. إذا ندوزو ان autre cas. إذا في الحالة اللي كانت عندنا ليميت دو اف لي اكس موان اف لي اكس 0 ولا اكس موان اكس 0 لوسكو اكس طون فيغ اكس 0 بلس كتعطينا واحد لو نومبر ا ديفيرون دو 0 قلنا قبيله الوغ اف كيكون ديريفابل ا دروات اون اكس 0 اي سي اف ادمي دابا ماشي طونجونت اون دومي حلها ا دروات اون دومي طونجونت او بوين ا اللي كوندولي اكس 0 اف لي اكس 0 دو كوفيسيون ديريكتور ا. إذا ليكواسيون كتكون نفس الشيء كتكون عندنا ليكواسيون
دابا إلا كان ديريفابل هنا A أبار ديفيرون دو زيرو أبارتيان R، l'équation لا طونجونت تكون عندنا Y إيكال F بريم دروا دو X زيرو فاكتور دو X موان X زيرو بلوس F ل X زيرو تيل كو X سوبيريور إيكال X زيرو. مثلا إلا خدينا مثلا X زيرو F ل X زيرو، إذا هنايا لا فونكسيون ديفيني أدروات دو زيرو، مثلا على هاد الشكل. إذا لو كوفيسيون دابا لا طونجونت أو بوان أدروات دو بوان إكس زيرو إف لإكس زيرو، دونك البوان هي هادي أدروات ديالها، الطونجونت هو هذا ميل عند ديفرون دو زيرو، متفقين؟ إذا في الحالة الثانية إلا كان عندنا ليميت دو إف لإكس موان إف لإكس زيرو على إكس، الحالة الموالية، إذا إف لإكس موان إف لإكس زيرو على إكس موان إكس زيرو سكو إكس طونفيغ إكس زيرو، وعطاتنا هنايا زيرو. في هاد الحالة إف ديريفابل أون أدروات أون زيرو، ولكن سي إف هنايا أدمي أون دومي طونجونت ولكن غيكون توا أوريزونتال باراليل أ لاكس دي زابسيس أو بوان أ، لي كوردوني ديالها إكس زيرو إف لإكس زيرو. عندنا إكس زيرو و إف لإكس زيرو، بما ان لا لونغ ديريفي ادروات دو زيرو عندنا زيرو، كيكون عندنا طونجونت كيدير اوريزونتال على هذا الشكل، كيكون باراليل ا لاكس دي زابسيس، متفقين؟ وبالنسبه للحاله عطاتنا دابا خدينا ا ديفرون دو زيرو وخدينا او زيرو، قالت لنا دابا لانفيني، عطاتنا مثلا موال لانفيني، اذا كيكون ني با الوغ اف ني با ديريفابل أدروات أون زيرو ياك، سي إف في الحقيقة كيكون أدمي أون دومي طونجونت كيكون فيرتيكال باراليل أ لاكس دي زوردوني، كيكون فيرتيكال ديكواسيون إكس إيكال إكس زيرو أو بوان أ لي كوندي إكس زيرو إف لإكس زيرو أوريونتي فيغ، هنايا مثلا هنا بليس موان، إذا بليس موان هي موان، إذا فيغ لو با. إذا الطريقة على هاد الشكل. إلا كانت ني با ديريفابل عندنا إكس زيرو وعندنا إف لإكس زيرو، إذا أدروات، إذا إلا كانت عندنا ني با ديريفابل أوتوماتيكمون ني با ديريفابل كتقدر لانفيني، ألوغ هنايا سي إف أدمي أون دومي طونجون كيكون فيرتيكال عمودي. وبالنسبه للوريونطاسيون ديالو واش فيغ لو هو ولا فيغ لو با، باش نعرفها عندك بليس وعندك موان، بليس و موان اذا فيغ لو با بحال هكا على هاد الشكل، متفقين؟ ولا خرجت لنا في حاله خرجت لنا بليس لانفيني، في حاله اللي خرجت لنا بليس لانفيني بليس في بليس دابا اف ني با ديريفابل، دونك اوتوماتيكمون خرجنا لانفيني سي اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي في هاد الحاله فيغ لو علاش بليس في بليس هي بليس، دونك عندنا السي اف هي هادي، اذا دومي طونجونت يكون على هاد الشكل فيغ لو دومي طونجونت فيرتيكال فيغ لو، متفقين؟ اذا نشوفوا ليك الاخرين. إذا نشوفوا دابا أغوش، دابا بالنسبة إلا كانت عندنا الليميت دو إف لإكس موان إف لإكس زيرو على إكس موان إكس زيرو لوسكو إكس طونفيغ إكس زيرو موان، وعطاتنا أن نومبر أ ديفيرون دو زيرو، إذا أوتوماتيكمون في هاد الحالة إف غتكون ديريفابل أغوش أون إكس زيرو، و سي إف هنايا أدمي أون دومي طونجونت، إذا أغوش دو بوان أ لإكس زيرو إف لإكس زيرو، كوفيسيون ديريكتور غيكون ديالها هو أ، إذا في هاد الحالة اش كنديرو؟ دومي طونجونت أغوش، إذا إيكغيك إيكالا كوا؟ إيكالا إف بريم دو كوا؟ دو إكس زيرو، وهنايا غوش فاكتور دو إكس موان إكس زيرو بلوس إف لإكس زيرو ياك، وهنايا إكس تكون انفيريور إيكالا إكس زيرو. إكزومبل باش نفهمو، إذا إكس زيرو
اف لي اكس زيرو بوان هي هادي. اذا اغوش دو اكس زيرو ياك، اذا اغوش عندنا دومي طونجون على هاد الشكل، متفقين؟ في حالة عطانا زيرو مثلا، عطانا في هاد الحالة عطانا زيرو، في حالة عطانا زيرو اف ديريفابل، ولا كيكون عندنا هنايا سي اف ادمي اون دومي طونجون كيكون هوريزونتال. اف ليك زيرو هادي، اذا دومي طونجون كيكون هوريزونتال، مثلا هاد الشكل مثلا. اذا كيكون عندنا اغوش دو اكس زيرو، اذا كيكون عندنا هاد الشكل هاهي دومي طونجون هوريزونتال كيكون باغايل ا لاكس دي ابسيس. اذا اغوش دو بوان اكس زيرو اف ليك زيرو بوان ا. في حال دابا نمشيو لانفيني، قولنا لانفيني، في حالة عطاتنا موال لانفيني، اوتوماتيكمون اف كتكون ني با ديريفابل à gauche en x arrière, ou l'interprétation géométrique c'est f admis comme une demi-tangente verticale dirigée vers le haut, vers le bas, donc moins il y a plus, vers le haut. إذا x0 f ل x0 إذا هنايا بحال هاد الشكل demi-tangente verticale dirigée vers le haut، متفقين؟ إذن أغوش. في حالة عطاتنا بليس لانفيني، إذن ألوغ سي اف اللي غتكون لي با ديريفابل أغوش أون إكس زيرو، سي اف أدمي أون دومي طونجونت كما كنقولو باغايل أ لاكس دي زوردوني أو فيرتيكال، متفقين؟ إذن في هاد الحالة عطاتنا هنايا بليس لانفيني، عطاتنا بليس لانفيني بوان أ هي هادي يكون على هاد الشكل. اذا موان دابا هنايا كيكون ني با ديريفابل، الوغ سي اف ادمي اون دومي طونجونت غيكون فيرتيكال ديريجي فيغ لو با. علاش؟ موان في بليس هي موان، اذا فيغ لو با. اذا عقلوا دابا باش تعرفي فيغ لو ولا فيغ، دابا هنايا الا كانت عندنا لا ايجينا دابا لا ديريفابل دو اف اون اكس زيرو عطاتنا لانفيني دونك ني با ديريفابل، اوتوماتيكمون لانتربريتاسيون جيومتريك عطانا سي اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال. واش ديريجي فيغ لو ها ولا فيغ لو ولا فيغ لو با كنعرفوها بالسين موان في بليس ولا موان في موان ولا بليس في بليس، متفقين؟ اذا درنا ريفيزيون بالنسبه لو نومبر ديريفي و ديريفابل دي ا غوش و ا دروات و لابروكسيماسيون و لي زانتربريتاسيون جيومتريك ديالهم. اذا الى الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.